بلاوش. واش؟ Eh oui, مليح كي باتي تدرع. علاش واش نباني؟ استخدمك الدرع نعرف نبوي في ديوان. شنو كشرن بمكاني ورينك الدرع؟ سو تريشي ني تريشي ما كاين. انا تريشي ماشي ديال استخدم الدرع نعرف نبوي في سو تريشي لا ماشي سو تريشي لا. كشميت فوالا سي لو ميم ريزولتا. كيما كل واحد. 19 18 c'est la même chose. تروح لصالة يوني. C'est le même. راجع شفت ولا حنا نكون الباك شحال هنا ولا خدم لي بروجي هنا بروجي كل سنه تخدم ارجع لي بروجي تخدم ارجع ولا رفعني ما بغيت كذا برنامج. يا صاحبي ماشي كذا. انا تبس لها. عطا عطا هذا بروبليم صراحه. يعني الحزناب تبان دوكا خنفاش ماشي ضران ماشي ضران. الباك بغيتي دوك. ايه صراحه شباب. لا محروطه. تبصر غيو. انا والله اثر في سبحان الله. ماشي والله بدل ماشي. شنو زعما ديريكت. اش دق دق اش دق دق اش دق دق اش فلا صافا صافا يا ولا افيك كنتي دوكي. كلشي لا شنو كلو ارشي كتديبونا لا معاك انا. لا وانا شفت ما ديبونتي. والله ولا تلافي شارج توالي. كاين الوالد. والله ما قبلنا فلوس. والله ما قبلنا فلوس. واش نكون خدمة واش نكون نهضر ولا من دايما ربعنا حزب. اكيد اكيد شليت قاتل اللعبه ما كاين غاض الحال حزنا ولا قسم شويه هكا فرحان. وصل فرحان وصل كوستانس. الله يرحمنا هذا الحال معنا. مثل مزرعة فيها حزنا وتقلق سير فلان. فرحة فرحة فرحة. انا زورو في دمك. عشان انا الحباب مالغري نبود الباك مالغري نصفرح مولانا مي موت بوناري مدوكا اللي كوك ساعد بس بوس الباك والله ما يساعد كل معني فصو جامي تسول خارنا ونسي كراسه فهم مثل نقول الباك. غضب الحال مي معليش مازال بس نظام مازال الوقت ساعة ما كنا عاودين شو كان بروبليم ما يحوج ما قراش. والله علم هاروت راه ام جديد كوارنكي صح. شغل مهله. هاكا شاوي يعطيك الصحة متشرف الأول معليش كل مازال وسال الله غالب. كي كشتفى. سالي عسلامة أنا نقعد الباكة. انت حاجة بخير. صافي سنا اشكرك. نورمال لا خدمة راه كاين فرح فرحان صراحة صباح الوالدين نورمال نورمال اسيدي. هكا. يلا. الو. اي. نعم لا ما كتبش نقول سقا. هكا ماشي. صح عرفتي شو؟ شو درنا؟ تتفصل. معليش قلام فرحة ونسولي صباح. كون سنة خدمت على الحساب نورمال سنة وخدمت ماشي بروبليم. مازال نتزور تليفون اثر مقصورة كنت باك فرحنا كل مولا نسير راه ماشي من كل شنو كنخدم شوف غازي ندير سوجي نجي نخدم ما خسارة. نخدم الخير، نخدم الخير normal. غاضم ديما مسكيت مازال مازال قابل صريح. كانوا سامي اسمي donc les sujets كي تسنا risqué. والله كيما normalement فاهم راك تمشي. اي خدمة اللي مدن الناس c'est bon ثلا كي les sujets trafiquer ناس من السيرش لكن كنت تفيقينا الصح لازم الدواير اكيد la rôle اللي من قد valide. La mission valable الا قد تسلك ولاش les erreurs. هادشي هاي صح. الو اسمع ثان سي بويا لا ولا اكتيفي شو سي بوضاين نعرف كنت تمسا شكل. لا ça va ترقى ça va شوية. المهم يكسب مضارب كويس. ça va normal يكسيه يعني. المهم كي انسان شغل ترى حتى يروح يدينا الحاجة. اشو؟ والله sérieusement. انا فايدينا الحاجة mais صراحة شي سرع سرع. Oui اقسم بالله وصلت شغلي كنت واقع منك شباب. الشيخ هيك غدا وين كان عندي قيم انا باقي ماني الشيخ صحي ميرسي. مشكل شتي خسرت شتي زراري كي ايش هاي كي سيدي. سيدي بلا حبي ناخذ كونسونطريت بيان نساس لي سوجي نظن لي فو سوجي كان بودا كي كنا تفيقينا صافي ارتي الحساب الاول les sujets الاول نساس ندير الباك ماشي دويت تسوي كي préparer c'est bon كسيسن دابا ويلا la place. صح ثراوي ثورا الفوطيني ولي زوار الشيخ خاصني تخدم غتخدم بلي réponses باكيون ما تسعد الشيء كنقولوا les sujets تلعب زعما تبدا في موز مالو اكيد وين اللي حنا اكيد صح ايوا sans erreur. كمال مازال يا اخي كوني في الدار كاز كوني نزمر ستوك هاكي رقم تاع كاز ما سنا ولا تدنا هو خير الخدمة voilà دير ربي ça passe ça passe. ماشي ما تصبر ربي ما دري كوني غتدنا صفاها راسو نظن نكوني نشوف les astuces. انا نعدي. Oui. نعدي.